In the name of Allah, the most compassionate, the most merciful, this is Instructor Doctor Ibrahim al-Bayati. I'll be giving you a new lecture today titled Writing a Research Project. بسم الله الرحمن الرحيم. معكم المدرس الدكتور إبراهيم البياتي. سوف نلقي عليكم محاضرة جديدة بعنوان كتابة بحث التخرج. طبعا كتابة بحث التخرج واحدة من أهم مفاصل البحث العلمي وخصوصا في مرحلة الدراسات الأولية. Writing a research project is considered to be the most important pillar of academia in the undergraduate program. This lecture is dedicated to 4th grade students, Department of Translation and Other Languages in Iraq. هذه المحاضرة مخصصة لطلبة المرحلة الرابعة في أقسام الترجمة واللغات في العراق. Therefore, I hope that all the viewers will pay attention to what I'm going to say during the lecture. وأتمنى من جميع المشاهدين أن يصغوا إلي لما أقوله أثناء المحاضرة. Writing a research project is defined as the first step towards developing the academic level of students and preparing them for postgraduate programs. كتابة بحث التخرج واحدة من أهم النقاط الأساسية لتنمية الطالب أكاديميا من أجل تهيئته للشروع بالدراسات العليا الماجستير والدكتوراه. الخطوة الأولى, the first step of carrying out a research project is to have a topic. Besides, the topic in question is either presented by the student or given by the professor consent and presenting a hypothesis or a question of the research. تكمن الخطوة الأولى في كتابة بحث التخرج أن يمتلك الطالب فكرة معينة أو موضوع معين في باله ويعطى هذا الموضوع من قبل الأستاذ أستاذ المشرف أو الطالب يقدمه للمشرف من أجل الإشراف على بحثه. ولا بد أن تكون هناك بعض النقاط المتعلقة بالبحث المتمثلة بماذا؟ المتمثلة بفرضية البحث أو السؤال الذي يجب أن يجيب عليه الطالب أثناء كتابة البحث في الجانب العملي. الخطوة الثانية, the second step is to present an outline of the research that includes the theoretical and practical parts and the headings and subheadings of the contents. وتكمل الخطوة الثانية تقديم خطة بحث المتكونة من الجانب النظري والجانب العملي والعناوين الرئيسة والثانوية في متن البحث. هذه الخطوة المهمة جدا. الخطوة الثالثة هي جمع is about collecting all the references, books and articles and so on. الخطوة الثالثة تكمن بجمع المصادر المتمثلة بالمراجع والكتب والمقالات وحتى المواقع الإلكترونية electronic website من المكتبات أو مواقع الإنترنت من أجل التهيئة لعمل بنك للمعلومات هدف كتابة البحث بحث التخرج. الخطوة الرابعة is dedicated to reading the references books selected by the student and take all the relevant topics in the body of the books and references into account. الخطوة الرابعة هي قراءة الكتب والمراجع والمصادر التي جمعت من أجل ماذا؟ من أجل أخذ المواد ذات الصلة بالبحث وتهيئتها للترتيب وتنظيم داخل متن البحث. الخطوة الخامسة is about documenting the subject's ideas that student in question take from the references and books and adding them in the research project. And there are three main methods of documenting the references. They are as follows. الخطوة الخامسة متمثلة بتوثيق المصادر. يعني جمعت أخذت ووضعت إشارة تحت المصادر ذات الصلة. جيت إلى النقطة الخامسة المتمثلة بماذا؟ بتوثيق المصادر التي أخذت من المراجع التي جمعتها ووضعت المراجع ذات الصلة تحتها خط وقمت بماذا؟ قمت بتوثيق المصادر هذه إن كانت كتب أو مراجع أو مواقع إلكترونية. فتوجد ثلاث طرائق رئيسية لتوثيق المصادر هذه. ثلاث طرائق رئيسية. الطريقة الأولى called direct quotation, taking the points in the references or books or articles directly and adding them in the research with the employment of inverted commas. Besides, the internal documentation of references is as follows: second author's name, year of publication, and page number.
It's worth noting that the author's documentation is applied to other types of documentation mentioned below. طريقة الاقتباس المباشر أخذ موضوع معين، عبارة معينة، تعريف معين من كتاب أو مرجع أو مقال أو حتى موقع إلكتروني، ووضعها ماذا؟ وضعها بين علامتي اقتباس داخل متن بحث التخرج. ويجب أن يوثق المؤلف بالشكل الآتي: نفتح علامتي حصر قوسين، نكتب اسم المؤلف الثاني فارزة، نكتب تاريخ نشر الكتاب أو المرجع أو المصدر أو المقال علامتين نقطتين طبعا، نكتب صفحة الكتاب أو المقال أو المصدر، نغلق القوس. وهذه من أهم النقاط الرئيسية التي يجب أن نضعها نظر الاعتبار. It's worth noting that the author's documentation، وهذا يطبق طريقة توثيق المؤلف على باقي التوثيقات الأخرى التي سوف نتكلم عنها حاليا. Paraphrasing التوثيق الثاني، طريقة التوثيق الثانية. الطريقة الأولى تسمى الاقتباس المباشر، الطريقة الثانية paraphrasing إعادة الصياغة، rewriting the points and ideas with the students' own words، إعادة كتابة الفكرة أو النقطة المعينة التي يصبو إليها الطالب في كتابة بحث التخرج بكلمات الطالب ذاتها، بكلمات الطالب. في سبيل المثال نأخذ تعريف الترجمة من مصدر معين. It's defined as a process of transferring the meaning from one language into another. عملية نقل معنى نص من لغة إلى لغة أخرى يتم إعادة صياغتها بالشكل الآتي: It's defined as or described as the process of rendering the text from the source language into target language. عملية نقل معنى النص من لغة المصدر إلى لغة الهدف. فقمنا بإعادة صياغة التعريف هذه بكلماتنا نحن من أجل أن يكون التوثيق بهذه الطريقة، تسمى إعادة الصياغة. وطريقة كتابة اسم المؤلف الثاني فارزة، تاريخ النشر ونقطتين وتاريخ ورقم صفحة الكتاب. Understanding النقطة الثالثة، طبعا توجد الكثير من الاستجابات على النقطة الثالثة لكن أنا أفضل أن أسميها understanding، الفهم. Reading the whole article or chapter and then writing a summary about the topic. Besides, the documentation of the internal reference is as follows: C, second author's name, year of publication, page number. عملية الفهم أو عملية التغذية الراجعة أو عملية مثلا كتابة الفكرة فقط هي قراءة المقال بالكامل أو فصل كامل بدون أي استثناء، وغلق الكتاب بعد ذلك والشروع بكتابة الفكرة الموجزة، ويتم التوثيق كما يأتي: وضع كلمة سي باللغة العربية ينظر، اسم المؤلف الثاني فارزة، تاريخ نشر الكتاب نقطتين ورقم الصفحة ويغلق القوس. النقطة السادسة is arranging the contents of the theoretical part of the research depending on what have been presented above. النقطة السادسة هي جمع المعلومات التي أخذناها من المصادر التي تم جمعها في البداية، وقرأنا المصادر هذه ووضعنا المواضيع والعناوين والنقاط ذات الصلة ببحث التخرج تحتها خط، وبعد إذن قمنا بتوثيق هذه المصادر والمواد والمراجع بطريقة مختلفة، أما طريقة التوثيق المباشر أو طريقة إعادة الصياغة أو طريقة فهم الموضوع وكتابة الملخص. وبعد إذن ماذا؟ علينا أن نقوم بإعادة ترتيب هذه المصادر في الجانب النظري وبالاعتماد على ما ذكر آنفا. النقطة السابعة أو الخطوة السابعة is writing the practical part that must embrace methods, strategies and model of assessment or analysis. النقطة السابعة أو الخطوة السابعة تكمن بكتابة الجانب العملي من البحث الذي يتمثل بماذا؟ بكتابة النظريات والاستراتيجيات وآلية التقويم أو تحليل. وعادة ما يتضمن بحث التخرج في مجال الترجمة ترجمة نص معين، قصة قصيرة، مؤلف معين من اللغة إلى اللغة الأخرى. بعد ذلك يجب أن يكون هناك جانب عملي، جانب العملي متمثل بالترجمة هذه. والفصل الثالث دائما يتضمن كتابة المواضيع التي يواجهها المترجم أثناء بحثه أو إن صح التعبير مشكلات البحث، ويتضمن syntactic problem, cultural problem, semantic problem. وكل مشكلة من المشاكل هذه توجد عدة نقاط. syntactic problem تتكون من word order، تتكون من
النمبر بروبلم فور اكزامبل، عندك الباسيف فويس، عندك المشاكل الأخرى طبعا في الكالتشر بروبلم يتعلق كالتشر باوند تيرمز وما شاكل ذلك. كل هذه الأمور يجب أن تؤخذ نظر الاعتبار أثناء كتابة البحث. The eighth step is presenting a conclusion and it should answer the question or verify the hypothesis of the research. النقطة أو الخطوة الثامنة تتضمن كتابة الاستنتاج، استنتاج البحث، النتيجة، ويجب أن يجيب على ماذا؟ على سؤال البحث أو فرضية البحث إن شاء الله. النقطة التاسعة تهيئة الملخص is preparing the abstract of the research project which embraces the definition of the research, the nature of the study, the hypothesis or the question and the verification of the hypothesis or answer the question. ويجب أن يتضمن كتابة المستخلص الذي يجب أن يكون في نهاية كتابة البحث من ماذا؟ تعريف البحث، طريقة أو طبيعة البحث هذه، ويجب أن يتضمن على سؤال البحث أو فرضية البحث، ويجب أن تتضمن إجابة موجزة على السؤال أو النظر أو الفرضية. الخطوة العاشرة is preparing the list of bibliography، تهيئة قائمة المصادر والمراجع الذي يجب أن يكون في نهاية البحث، بحث التخرج. ويجب أن تعتمد طريقة ال APA في توثيق المصادر. طريقة ال APA كيف نوثق المصادر الرئيسية وخصوصا الكتب التي هي العامل الرئيسي والمادة الرئيسة في كتابة البحث أو المراجع. اسم المؤلف الثاني، أعيد مرة أخرى، writing the documentation or let's say documenting the references in the body of the research project is uniquely different from documenting it in the list of bibliography. توثيق المصادر داخل البحث يختلف تماما عن توثيق المصادر في قائمة المراجع. توثيق المصادر داخل البحث يتضمن اسم المؤلف الثاني فقط، كوما أو فارزة، تاريخ نشر الكتاب، نقطتين، رقم الصفحة، ويتم غلق القوسين. أما كتابة أو توثيق المصادر داخل قائمة المصادر في نهاية البحث يكون بالشكل الآتي: writing the second author's name, the first author's name, opening two brackets, the year of publication, then we have to write the title of the book in bold type and in italics, then we have to write the place of publication, the publishing house name, and we have to add dot. إذن كتابة التوثيق المصادر داخل قائمة المصادر في نهاية بحث التخرج يكون كالآتي: اسم المؤلف الثاني فارزة، اسم المؤلف الأول، نفتح قوسين، نضيف تاريخ نشر الكتاب أو المرجع أو المصدر، نضع نقطة في نهاية القوسين، نكتب اسم عنوان الكتاب أو المرجع أو المصدر بالغامق طبعا وبالطريقة المائلة، وبعد إذن نضع اسم مكان نشر الكتاب، وبعدين نضع دار النشر ونضع نقطة في نهاية التوثيق. The 11th step الخطوة الحادي عشر is adding the final touches on the research project, such as writing a table of content, dedication, letter of acknowledgement, list of abbreviations, list of figures, if it's available. Besides, all the pages mentioned above must be added at the beginning of the research, and the page numbers should be in Roman like the following. إذن الخطوة الحادية عشر وضع اللمسات الأخيرة على كتابة بحث التخرج المتمثلة بماذا؟ تهيئة قائمة المحتويات، كتابة الإهداء، كتابة الشكر والثناء، قائمة المختصرات، قائمة الرسوم أو الجداول إن وجدت طبعا. ويجب أن تكون هذه الصفحات في بداية بحث التخرج، ويجب أن تكون أرقام تلك الصفحات أرقام رومانية وليست أرقام الاعتيادية الإنجليزية، ويجب أن تكون هناك آلية للمراجعة أيضا. وبهذا قد وصلنا إلى نهاية محاضرتنا لهذا اليوم، وشكرا جزيلا لكم جميعا.